السلام عليكم. اليوم غادي نوجد معكم واحد الخبز بالقمح حبوب. هانتوما شوفوا، انا فزقته ليلة كاملة وغادي نديرو هنايا في ال hachoir. عندي البلبل. انا غادي نطحن دابا. انا غادي نزيد شوية ديال الماء باش كطحن ليا، حيت ما طحناتش ليا مزيان غنزيد الماء. انا هنايا كنت نقصت منها حيت كانت عامرة بزاف، نقصت منها هاد النص تاعها. غادي نعاود نطحن ونزيد الماء ونعاود نزيد هذا اللي كاين هنايا. كنتمنى الناس الجدد يشتركوا عندي. هاد الماء اللي درت بارد من الروميني، غادي نعاود نزيد شوية. غنخويها هنايا. غادي نعاود نكمل هذا نطحنو. غادي ندير الملحة، ندير الخميره، غادي ندير شوية ديال الزيت كيعطي واحد الهشاشه، وغادي نجمع نخلط الخميره مع داك الزيت والملحه، وغادي نجمع بالدقيق. غادي ندير الدقيق، غادي نغطيها وغادي نخليها تخمر. شفتوا كيفاش جات؟ غادي نخليها حتى كان يتضاعف الحجم ديالها، وغادي نشكلها على شكل خبيزات وغندخلهم الفران يطيبوا، ونرجعوا نشوفوا الشكل النهائي ديالهم كيفاش غادي يجيو. ما تخلوش الفيديو ديال عندكم، بارطاجوه مع الاهل والاصدقاء باش الافادة تكون عامة بحال هكا، وديروا الاشتراكات ديالكم باش يوصلكم كل جديد.